Birds immigrate, searching for a better home. But maybe that doesn't apply to us, humans. يعني هلا عايش، يعني صار مثل بخوف، يعني كل شوي بدي احسب حساب للشرطة. ما عايشين ببيت منيح ولا شي، وراتب ما عم يعطونا. يعني أنا عم بشتغل محارة مشان ساعد عمتي. The Syrian revolution started in 2011 against the Assad regime. Facing the demonstrations with bullets made it turn into a war. The innocent civilians paid its cost. And as the violence continued in Syria, almost 3.5 million Syrians immigrated to Turkey, seeking shelter. I am here in Esenyurt neighborhood in Istanbul city, which has the largest number of Syrians. Here I am investigating the Syrian child labor and begging. Who and how was the child forced to work here in Istanbul? During this investigation, we will reveal some of the suffering of these refugee children. While searching, we met a Syrian lady, Manaya. بس أنا حابب التقي فيكم في فكرة بدي أقترحها عليكم، كونه أنتم قرايبينا. إمتى أنتم بتكونوا موجودين اجتمع فيكم؟ إمتى ما بدك تعال. تمام. طيب أنا ممكن إذا صح لي إجي اليوم مثلا العصر أو على الساعة شي 5؟ إيه تعال، أهلا وسهلا. Manaya is raising her brother's 3 children. She allowed me to visit her house and to make the interview. أنا اسمي راما. وين عايشة؟ عايشة عند عمتي. شو بشتغل؟ ببيع محارم. وقد عمري؟ عمري 14 سنة. وين ساكنة أنتي؟ أي بلد؟ ساكنة بتركيا، باسطنبول، أسنيورت. وين كنت عايشة قبل ما توصلي على تركيا؟ عايشة كنت بالشام، كنت عايشة ببيت ستي وجدي، تربيت عندهم وعشت عندهم، وكنت عايشة بشارع بغداد إذا بتعرفها، وأنا هنيك تربيت. وعندي أخ وأخت، نحن 3، أخ أكبر مني ب3 سنين وأخت أصغر مني ب7 سنين، ونحن هلا عايشين عند عمتي. بدك تحكي لي كيف طلعتوا من سوريا على تركيا؟ طلعنا نظامي، بس طلعنا يعني إني أخذوا أمي وصرنا نخاف، وصرنا نخاف شلون القذائف تطلع من فوق راسنا، شلون ضرب رصاص، شلون العالم تموت، شلون قدامنا هيك العالم تموت. مشان هيك نحن طلعنا على تركيا، يعني ما طلعنا إني هيك. أمي أخذوها يعني بأول أحداث تقريبا. قديش كان عمرك وقت اللي انحبست أمك؟ كان عمري 9 سنين. طيب مين حبس أمك؟ أيمت هذا الحكي؟ أي سنة تقريبا؟ أنا السنة ما بعرف، بس يعني شي 5 سنين 6 سنين، وحبسها جيش النظام، هن اللي حبسوها. اعتقلوها، صاروا إني يكذبوا ويطلعوا إشاعات إن هي فايتة على موقع من الجيش الحر وهيك شغلات. إيه مشان هيك اعتقلوها. وين اعتقلوها؟ كيف اعتقلوها؟ اجوا على بيت ستي اعتقلوها، كنت أنا بالمدرسة، أنا يعني بخاف من العسكر، قام شفتهم يعني للعساكر، قام خفت ما استرجيت فتح حارتنا. قام بعدين رحت على جارتنا ما تفوتي، قام فتت أنا على الحارة تبعيتنا وفت على البيت، قام لقيتهم إني بدهم يعتقلوا أمي. قام اعتقلوا أمي، قام بعدين نحن طلعنا على تركيا. ضربوها لأمك؟ شفتيها قدام وقت اللي عم ياخذوها؟ ايه ضربوها، مو ضربوها ضربوها بس يعني شحطوها بالقوة. قد ايه كم عسكري كان يعني شي ما بعرف، شي 20 هيك، بس ما بعرف هيك. According to what was published by the Turkish Immigration Department website in last statistics, the number of the Syrian refugees in Turkey is 3.5 million. 1,176,000 of them are children between 5 to 18 years old. Rama and her brother and sister weren't included in these statistics because they don't have the temporary protection card. بهالسنتين كنا لا دراسة، لا شغل، لا أكل مثل العالم، لا نومة مثل العالم. وبعد هالسنتين صرت أنا بيع محارم. أول شي شحت، بعدين بعت محارم، وأخي كان معي كمان ببيع المحارم، وأختي الصغيرة كمان إجت فترة بعت معنا محارم. بعدين بعد ما بعنا محارم صارت شوي يعني أمورنا منيحة، صرنا ناكل، صرنا نشرب، صرنا ننام، صرنا نعيش. هون تركيا ما بيطلعونا الكملك، ما بيخلينا إحنا إذا مثلا حدا مرض بيناتنا بنروح نتعالج عم نحط مصاري، ما في معنا كملك. لو معنا كملك كنا شوي تيسرت أمورنا، كملك ما بيعطوا لحدا. What is the temporary protection card that Rama needs? It's a card given by the Turkish government for the Syrian refugees, which gives them the right to stay in the country. The card allows the refugee to be treated in public hospitals for free, paying only 30% of the medicine's price, and enter Turkish schools. The necessary paper that the refugee should have to get the card: an address, the Syrian ID or passport, or the family card. The temporary protection card is only efficient in the city that the refugee took it from. He can't use it in another city. Not getting the card means no care, no protection for the child, nor the right to go to school or to enter hospital, and not even getting the Red Crescent's help. A Turkish activist asked not to mention her name said that the temporary protection registration has been suspended since 2016. Since then, it's an enormous difficulty for the unregistered children to access school. Temporary protection regulations education clause must be applicable for those who need documentation to enroll the Turkish schools. يعني لا تتأملي. أعطيني كلمة. أهلا وسهلا. حكيت لي أنت إنه المدارس التركية ما بتقبل إلا اللي معه كملك. أه. احكي لي هون أنت عن الكملك، يعني قدرت ليش ما طالعته لهلا وقدرت تروح تحاول تطالع الكملك؟ رحت أكثر من مرة أنا وعمتي وإخواتي، ما رضيوا. شو السبب؟ بدهم قال الأب والأم، وبدهم أوراق ترجمة وكتير قصص. ترجمنا لهم الأوراق وجوازات السفر، قلنا لهم إنه ما عنا أب، تاركنا وأمي بالشام. بقى ما رضيوا، مدري ليه. هلا اشتغلت بورشات خياطة لساعد يعني عمتي وإخواتي. ما اشتغل يوم يومين، ما يحبوا شغلي. شي يعطيني راتب مثلا صغير مثلا، وشي يعطيني ما يعطيني. قديش يعني كانوا يعطوك راتب وقديش دوامك كان بالشغل؟ هلا كنت اشتغل من الساعة 8 للساعة 7 المساء، 7:30، وعلى الواقف. اشتغلت عند واحد شامي من الساعة 8 للساعة 7:30، وبالأخير شو عطاني؟ 200 ليرة، وأكلي وشربي على حسابي كمان. 200 ليرة يعني قديش بالأسبوع ولا بالشهر؟ بالشهر. شهريا 200 ليرة. أي. شو اسمه كان؟ تتذكر شو اسمه؟ فراس. The activist also said that the Turkish criminal code is powerful enough to handle these issues, and the Turkish labor law clearly defines the possible working conditions of the children, and the Ministry of Labor has a hotline to report possible exploitative behaviors towards anyone, including children. The refugees have big fear to report any crimes, even though they are aware of how to deal with legal issues. But what if the child was not registered? أنا عم بحكي هيك لأني عم حس بالمعاناة، عم حس فقر. وين كنت وين صرت؟ يعني كنت برهافة، بعد بلعب. هلا ما عم بحس لا بلعب لا بشي. يعني من أنا صغيرة شغل، تعب، لا دفا، لا أكل مثل عالم الخلق، لا شرب. يعني في مثلا من نومي بروح على المدرسة، برجع الساعة 3، باكل أوقات لقمتين ثلاثة بطلع على الميدان، أوقات باكل بالميدان. يعني في عالم بتحمد علينا، بتعطيني سندويشة هيك شغلات، وفي عالم ما بتحس فينا، ما بتعطينا أبدا ولا شي. بس ما يعني دائما تعب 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 تعب. عم برجع على بيتي الساعة 12 11 لخلص شغلي لحتى أعرف لما 20 25، وبعد ما لمهم برجع على البيت بحط راسي بنام. أوقات بكتب وظايفي، أوقات ما بلحق. أنا رح على راس السنة. If you walked around in Istanbul, you could easily see children begging or working. This has been also shown in a report published by Reuters in 2016. In Turkish sweet shops, Syrian children sew to survive. The report says that around 125 Syrian households in Istanbul, surveyed by the Turkish charity Support to Life earlier this year. 1 in 4 households which children said at least one child couldn't go to school because the family depended on their pay. Half of those children worked in textiles. It has been 4 years since Reuters published the report, and until now things are still the same. I met Bayan. She was selling tissues near a restaurant. Bayan is 11 years old from the Syrian city Aleppo. She's a student in primary school in one of the Turkish schools. ببيع مصاري، أحيانا ببيع بشتري ب10 ليرات أكلات، ببيع أحيانا بمصاري، أحيانا طقوس يضربونا وبيعطونا المصاري، أحيانا بيشتروا 70 50. ضربوك؟ وين ضربوك؟ بالمخفر. بالمخفر؟ اه يعني وين ضربوك؟ بجسمك، على وشك، على راسك؟ بفتح ايدك بضربونا، ما بنفتح بضربونا على وشنا، على ظهرنا. فيق الساعة 8. 8 الصبح؟ ايه. بعدين بنام، برجع البيت بنام، بفيق الساعة 3 هيك، بحط أكل، بحط أكل وبرجع، باكل وبرجع. بتاكلي وبتدرسي؟ لا، باكل وبرجع. طيب امتى بتدرسي بالبيت؟ ما بتدرسي؟ لا، بروح على المطعم، بروح على البيت. امتى بتخلصي شغلك بالليل؟ بروح الساعة 10 11 الساعة. أنا عم بطلع أشتغل، لا حدا بيضغط علي ولا حدا بيقول لي اطلع اشتغلي، بس يعني لازم ما طلعت اشتغلت مين بده يعطيني الليرة والليرتين اللي بدي إياها أنا؟ ما حدا. حارة الطيبين. وشتت لي أطلع مني غازة. أنا مالي رضيانة عن هالشي، بس هلأ إذا ما حدا عم يعيني غيرها، يعني يوم بتجيب لي 30، يوم بتجيب لي 20، يوم بتجيب لي 10، يوم ما بتجيب شي. يعني بتطلع بتلتهى مع رفقاتها وما بتجيب، مرات بتجيب يعني 20، مرات 30، مرات يعني أعلى رقم إذا جابته 50 ليرة، هي إذا بالأسبوع مرة. أبرز المشكلات اللي ممكن يتعرضوا لها هدول الأطفال هن بس يكبروا، غالباً هي الاكتئاب، السلوك اللا اجتماعي. المشكلة إنه هدول الأطفال إنه هن بيصيروا أوعى من عمرهم، أكبر من عمرهم، بيفكروا بشغلات، بيحكوا بشغلات هي أكبر من سنهم بكتير. إنه هن بيصيروا عندهم خبرة قد تكون أكبر من العمر اللي هن فيه. وين الخطورة بالموضوع؟ الخطورة إنه الطفل بهذا العمر انحرقت كتير من مراحل حياته، اللي هو المفروض هلأ هو عم يلعب، هو بحضن أبوه وأمه، مو هو مسؤول عن حدا، هو ما ينسأل عن إنه هو يشتغل أو لا. هو لازم هلأ يلعب، يتعلم، يعرف الحياة كطفل، مو كشخص عمره 30 سنة. We tried to speak with the Turkish Minister of Immigration, By sending an email, we wanted to have some answers about children's working circumstances. But until now, we didn't receive an answer. زتته بالسيارة وهربت. وراح إيه. باسبورها. ايه، قال لي قلت لحالي مو معقول يرفضوا له غدا ولا 10 الساعة 9 المساء. قال لي قلت لحالي معلش يا طيب انت ليش جبت 5. من وقت ما قدمت تطبخي لهلا عم مشان يسافروا معنا. To search more about this phenomena and how much it has spread among the Syrian children, we went again to Esenyurt to visit several centers concerned with child care. We met the manager of Ayad Al Khair, Hiba Hallaq. She showed me the documents of the registered children at the center. There are 170 child between the ages of 4 to 14 years. 30 of them don't have the temporary protection card. And she also told me that the number of the children who work after school are 10. The second center we went to, named Akhi, has 107 child from the ages of 3 to 12 years old. 40 of these children don't have the temporary protection card, and 7 of them worked after school. The last center we went to, called Ghiras, also has 107 child. The manager said that, with the aid of Turkish organizations in 2018, they have helped over 200 child to get the temporary protection card and to go to Turkish schools. يعني لو هو الطفل كان مؤمن وضعه، يعني كان ملفه أصلاً بمدينة اسطنبول أو بتركيا كان ملفه أوضح من هيك، ما كان بحاجة إنه يروح يلتجئ للمعامل أو يلتجئ أو إذا فرضت الحكومة التركية إنه تطلع على وضع الأطفال اللي بالمعامل، أقل ما هنالك إنه تسحبهم من المعمل وتدفع لهم أجورهم مثلاً، تشوف كيف وضعهم المادي، كيف وضعهم، لأنه في أطفال ما عندها أب، فأنت ما فيك تقول له روح اترك شغلك وروح التحق بالمدرسة، فهو بده ياكل بده يشرب، بالنهاية هو عنده أجار بيته، عنده فواتير، ما له معين يعني. فلازم الدولة التركية تنظر بوضع الطفل السوري بداخل اسطنبول بشكل أكبر، لأنه هي عن جد أزمة كتير كبيرة، لا إحنا ما رح نلاحظ هلأ وجودها إلا على مرور السنوات القادمة يعني. Mr. Fatih Gökyıldız from the Refugee Association Sultanbeyli area assured us that the association is giving permanent solutions for the children to reduce the phenomenon of child labor. The association has helped over 4,000 child in the Turkish schools so they wouldn't have to work. On the other hand, Stephanie Guy, a fellow at Human Rights Watch, says that Europe is woefully ignoring the problem of protecting children. Unless Turkey can ensure that Syrian kids go to school, I think the whole question of effective protection is moot. إنه لا شافوا القذائف اللي عم تطلع من فوق راسنا، لا شافوا ضرب رصاص، لا شافوا شلون العالم عم تتقتل، الولد الصغير عم يقتلوه يموتوه، الولد اللي عمره يوم يومين عم يموت، هدول ما شافوا هدول. لو يشوفوا هيك ليحسوا فينا، لو ما مرقت من فوق منا قذائف وهيك ما كنا طالعين لعندكم، ما بدنا ببلدكم، بلدنا احنا ببلدكم، بس ما حدا بحس فينا، ما بيعطونا حقنا اللي احنا بدنا اياه، ما بيحسسونا بالطفولة. حاسة حالي بنت عمرها 50 سنة، ما بنت عمرها 10 سنين، 14 سنة. عم نحس بالتعب، عم نحس بالشغل، عم نحس بالبرد، لا دفع لا شي، بالثلج، بالمطر، بالبرد، كل هدول أنا بطلع بلم فيهم بحارة. تدي لأمي، بس يعني إني صرت إني عشت هون، يعني إني تعودت. يعني في عالم ميتين أمهم وأبوهم، مشان هيك أنا ماني مفتقدة كتير لأمي وأبي. يعني بقول أحسن ما يموتوا عم بحكي معهم مثلاً مش 3 شهور مرة واحدة أحسن. نحن أطفال الشام، شو صاير فينا؟ أكل وين رايحة راما؟ على الميدان اشتغل. الشغل مفيد للإنسان. ما تعمل أمي. A Syrian child who was forced to leave his country because of the hard circumstances wouldn't know that he will face a harder life. A life very hard and harsh for a simple child. All what he has ever wanted was to play, study, and be a child.